أريد أهجن وأريد أقول وأريد أشده الهجنية. أبو خديدي قمر 20 يضوي على كل النشمية. أريد أهجن وأريد أقول وأريد أشده الهجنية. أبو خديدي قمر 20 يضوي على كل نشمية. الجديد اللي نزل على السوق سبب نجاح كثير بفضل يعني أبوي، وأنا حاسس إنه رايح ينجح إن شاء الله بالأسواق، وزي ما ظاهر بين الناس إنه انباع كثير بالأسواق. طبعا اخترنا هذا اللون، يعني أنا دايما بسمع عن الألوان كثيرة، بس هذا اللون بالذات التراثي أنا حبيته كثير لأنه هيك تربينا على التراث وتربينا على الأساس التراثي، يعني اللون الفلسطيني. حابب إني أكمل مسيرة الوالد وأصير مطرب مشهور. أول شيء طبعا أنا بقدرش أمنعه، لأنه حاول أبوي يمنعني بالأول، بس لما شافني جدي على الآخر وبدي من المجال هذا دعمني وساعدني وأعطاني كل اللي بإمكانه يعطيني إياه، وأنا كمان بعطيه كل إمكانياتي، لأنه أنا شايف فيه طبعا كمان إنه في موهبة، مش بس لأنه ابني، شايف في موهبة حقيقية اللي ممكن يكون يعني علم من أعلام فلسطين في مجال الأغنية الفلسطينية، وبتأمل زيه زي كل المطربين الصاعدين ينجح ويعطي إشي للونه ولتراثه. برمش عينك الحلوين دلالي دلالي صاروا بقلبي سكاكين، دلالي دلالي برمش عينك الحلوين دلالي دلالي صاروا بقلبي سكاكين، دلالي دلالي شفت الحلوة عالسطوح دلالي دلالي شعر الأشجار عم بينوح، دلالي دلالي والله لاخذها واروح، دلالي دلالي إن عشت والله خلاني. يا يما. ألبوم هاي بلادي، اسمعوه ورايحين تحبوه، وهاي بلادي.